Hi، اسمي ربيع، أنا تلميذ جامعة، وهيك بيكون نهاري. بصحصح وبذكر حالي ليه دايما بعيطولي يا شب الحلو. بلبس، بشرب قهوة، بحرج حالي وبحرجهم. وحياتك يا مامي منفضين ولا فرنك. بكمل مع وجه على الصف، وبين صف وصف بسلم على الشبيبة. صار وقت الغدا. بعزلك بيتزا كاتشب وما معروف. Okay تكرم عينك. وبضلني رايح مع وجهي، بس هون بظهر بلا حرج. وبكمل نهاري قبل ما يبلش نهار جديد. برجع على البيت وبحاول خلص قبل ما استسلم. ومع هيدا وكله 50% حسم على القسط، أنا اليوم عم قصر. مساعدة صغيرة منكن سند كبير إلي تما أضطر وقف علم.